السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيان. كالعاده نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف ما كنعرفوا كاملين بان العيد على الابواب، لذلك اقترحت عليكم هذه الحلوى اللي هي كعب الغزال بدون دقيق، اللي كتجي سهله في التحضير وراقيه، والمذاق كيجي رائع بزاف. وكنتمنى تشتركوا في القناه ديالي باش يوصل لكم كل جديد. بالنسبه للمقادير اللي كنحتاجو لهاد الحلوى: 500 غرام ديال اللوز مسلوق ومقشر، 200 غرام ديال السكر سنيده، نكهه ديال الماء الزهر، علبه ديال الفواكه المعسله، ماء الزهر. بالنسبه للتزيين: رقائق اللوز، بياض البيض، وزنجلان. كناخدو اللوز كنديروه في الخلاط الكهربائي، كنضيفو له السكر سنيده، وكنطحنوه على هذا الشكل حتى يطحن مزيان ويتجانس السكر مع اللوز. حتى يولي على هذا الشكل كنبقاو كنطحنو مزيان. نفس الطريقه كنعاودوها حتى نكملو اللوز اللي عندنا. حتى يولي على هذا الشكل كما كتلاحظوا معايا. وكنعاودوا نفس العمليه، كنردوه للخلاط المره الثانيه. كنفرغوه في الاناء اللي غادي نوضعو فيه. وكنتاكدوا بانه معلك. هذا هو القوام اللي خاص يكون عنده باش نتحكموا فيه، نشكلوها على الاشكال اللي بغينا. من بعد ما طحنا اللوز كامل كنضيفوا الفواكه المعسله، علبه كامله، كنضيفوا نكهه ديال ماء الزهر، كنضيفوا ماء الزهر باش نجمعوا به. كنخلطوا هاد المكونات مزيان. كنبقاو كنستمروا حتى يتجانسوا كاع دوك المكونات مع بعضياتهم.
كما كتلاحظوا معايا هذا هو القوام ديالها، كتجي بحال هكا باش نقدروا نخدموا بها اي حاجه. دابا نمروا للتزيين. بالنسبه للتزيين كيف ما ذكرت كنحتاجوا بياض البيض، رقائق ديال اللوز او لي زامون ديفيلي، وكنحتاجوا زنجلان. بالنسبه للشكل الاول كناخذ بحال هكا، كنشكلوه على شكل اصابع. كنديروه بياض البيض، كنعاودوا له في الزنجلان. كنلصقو الزنجلان مزيان باش ما يتفتتش لينا. ونفس العملية بالنسبة كنحاولوا خاصهم يكونوا متساويين في الحجم وفي الطول وفي الوزن. نفس العملية كنديروا في السنجلان بحال هكا. كنديروها في الصينية. ونفس بالنسبة للشكل الثاني نفس العملية تقريبا، غير كنعطيو له الشكل ديال كعب الغزال. كنديرو بياض ديال البيض، كنعاودو له في اللوز. كنتبدو اللوز مزيان من الفوق باش ما يطيحش. اللوز كيعطينا واحد الطبقه قاصحه من برا، ومن داخل كيكون اللوز معلك. كنحصلوا على هذا الشكل بحال هكا، وكنديروها في الصينيه اللي تكون فرشه بورق الزبده. كنستمروا نفس العمليه. نفس العملية كنديروها في بياض البيض. كنعاودو ليها في اللوز. كيف ما ذكرت قبل خصنا نثبتو اللوز مزيان باش ما يطيحش بالاصابع. كنحصلوا على هذا الشكل. كنستمروا في نفس العمليه حتى نكملوا كاع القطع اللي عندنا. كندخلوها الفران اللي سخنتو على درجه 200 مئويه. ما كتاخذش لنا الوقت بزاف، غير 10 دقائق، وهذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى تجربوها ونكون عند حسن ظنكم، وعيد مبارك سعيد.